السلام عليكم إخواني الطلبة، أخواتي الطالبات، مرحبا بكم فيديو جديد على قناة اسباس يونيفرسيتير. الفيديو ديال اليوم غادي نخصو ان شاء الله باش نتحدثوا على البي اف او. البي اف او هو الموضوع ديال الساعة، هو اللي كيشكل واحد العقبة، واحد العائق امام لي زيتيديون. داكشي علاش طلبونا بزاف ديال لي زيتيديون باش ندير لهم هاد الفيديو اكسبليكاتيف باش نفهموا على الاقل شنو هو البي اف او وكيفاش غادي نديرو نقدروا ان نختاروا السوجي مزيان بالنسبه لينا اللي نقدروا نبداو فيه لو بروجي دو فان ديتود. اذا على بركه الله نبداو. البي اف او شنو هو؟ التعريف ديال البي اف او تو سامبلومون هو واحد لا ريشيرش اللي كيديرها الطالب في اخر المشوار الدراسي ديالو باش يفسر واحد الموضوع انطلاقا من المكتسبات الدراسيه اللي خداها طيال السنه الدراسيه، اما في الليسانس يا اما في الماستر. يعني سي ان ترافاي بيرسونيل، ماشي كوبي كولي ولا بيرسونيل. كتعمق في واحد الحاجه كتفسرها انطلاقا من تفسير سيونتيفيك وانطلاقا من داكشي اللي قريتي من قبل. تبعوا معايا غادي نعرفوا البي اف الاش كينقاس على حسب السبيسياليتي ديالك. الا كنتي مثلا ليسونس فوندامونتال يقدر يطلب منك لونكادرون ديالك دير لو ميموار. لو ميموار ماشي لا ميموار. لو ميموار هو بحث حتى هو، ولكن كيبغي واحد التفسير ديال الظاهره عن طريق واحد البوكيناج. كناخدو بزاف ديال الكتوبه ودي ريفي سيونتيفيك ودي ريفي دو ليتيراتور باش نفسروا واحد الظاهره. الا كنتي ليسونس بروفيسيونيل يعني vous êtes sanctionné par un stage de fin d'études. كتمشي وكدوز واحد لو ستاج في ان établissement d'accueil، شركه، ان كابيني، كيف ما كان. خلينا من لي ستاج ديال عافاك خويا دير لي لارشيف لهاد البلاصه، ولا عافاك اخويا جيب لي القهوه، ولا عافاك اخويا دير لي الفوتوكوبي. كنهضروا على ستاج يكون فونكسيونيل وتعرف سوق الشغل من الداخل وتستافد، والاهم انك تخدم بي اف او اللي انت باغيه. بالنسبه للميموار كيف ما ذكرت كتباز على واحد لا ريفي دو ليتيراتور، و سور لا باز ديال هذيك لا ريفي كدير ان ميموار اللي كيكون شامل ومكمول وكيكون سيونتيفيك. كنصحكم انكم تكونوا ديما بالموازاة مع ليلابوراسيون ديال البي اف او ديالكم، تكونوا كتسولوا لونكادرون ديالكم على اي حاجه بسيطه وكبيره. السؤال الجوهري دابا كيفاش غادي نقدر اني نختار ان بون سوجي بور مون بي اف او. Pour choisir un thème pour mon PFE, كاين جوج ديال الاحتمالات. لو بروميير كا هو لونكادرون كيفيكسي بزاف ديال لي تيم وكيعطيهم للطلبه اللي اونكادري، يعني كيف كيسهل عليك المأموريه شيئا ما، ولكن كتكون ليميتي في داك السوجي، ما كتقدرش انك تخرج من ديك القوقعه. لو كا الثاني هو انت ولا انت اختي الطالبه واخي الطالب تقدر تختار السوجي اللي انت باغي، انت سور لا باز من داكشي اللي كتعرف، من داكشي اللي كتبغي تخدم عليه. كيف ما ذكرت لونكادرون فاش كيبروبوزي عليك ان سوجي ولا ان بي اف او ولا اون تيماتيك ولا ان تيم ولا حتى اون بروبليماتيك اللي غاتريتي، كتكون ليميتي في داكشي اللي عطاك. الوغ انت ملي كتمشي تقلب على السوجي كتختارو عن اهتمام، avec une passion, avec amour. هنا فين كيكمل الفرق وتقدر تخدم وانت مرتاح. اذا بالنسبه لك الا اختاريتي السوجي، لو شوا ديال السوجي ديالك خاصو يكون vous devez prendre en considération ان السوجي يكون لا باسيون لامور ديالك كي انتريسيك. لي موديول اللي ديجا قريتو انت كتبرعوا فيهم، واش تيوريك ولا تكنيك. يعني الا كان عندك مع التكنيك غتمشي تختار واحد لو سوجي اللي فيه التكنيك، والتيوري كذلك. ومثال بالنسبه لوبجيكتيف ديالك، واش بغيتي تمشي تخدم من بعد ما تشد ليسونس ولا الماستر ديالك، ولا بغيتي تمشي تكمل القرايه طراباخو ولا بورسويت ديتود. هنا هاد الاسئله طرحهم على راسك وتما غادي تعرف ان تري بون سوجي اللي تقدر انك تكمل فيه. وبيان سور اون فونكسيون دو ليتابليسمون داكوي. من بعد ما اختاريت مثلا واحد لو سوجي، انا نعطيكم اكزومبل بلا ما نديطاي كثر. درت لكم ان اكزومبل ديال جوج ديال الطلبه. الطالب الاول هو واحد الطالب في ليسونس، هو بزاف عنده مع التكنيك. غادي يضحكوا شي شويه من السميه اللي سميت، ولكن سي جوست بور كومبروندر و بور فاسيليتي المسائل.
الطالبة الثانية نكمل الطالب الأول. الطالب الأول سميتو كبور. كبور هو واحد ليتيديون عنده بزاف مع تكنيك، تو سكي تكنيك بحال مثلا لا كونطابيليتي لوديت، وعنده دي بون نوت، دي تري بون نوت في هادشي ديال لا تكنيك. اذا اون فونكسيون ديال هادشي اللي انتريسي غادي يختار لو سوجي ديالو. اون كونتر بارتي كاينه طالبه الشعيبيه. الشعيبيه عندها تو سكي اونتور افيك لا تيوري. دونك كيف ما قلت كبور il est fort في لا كونطابيليتي، عنده واحد لا كونفورتابيليتي مع لي شيفر، و كيبغي انه يكمل القرايه ديالو في ان ماستر دو سي سي ا كونطابيليتي كونترول اي اودي. الوغ كو الشعيبيه عندها مع الماركتين جابت 20 على 20 19 على 20 عذرا، وباغا تكمل القرايه ديالها في ان ماستر ديال ماركتين اكسيون كوميرسيال، وباغا دوز ستاج في ان ديبارتمون ماركتين ديال شي اونتربريز. الوغ كو كبور باغي يمشي يدوز في ان ديبارتمون ولا في مثلا في واحد الكابيني ديكسبرتيز كونطابل. السوجي اللي نقدروا نطرحوه ها هو تيماتيك ديال لا كونطابيليتي باغ اكتيفيتي عند لي زونتربريز. الوغ كو الشعيبيه لو سوجي ديالها بيغمون تيوريك اللي هو الماركتين. اوكي دابا الا فهمتي معايا الطريقه باش انك تختار لو سوجي اون سو بازون على لي كيسيون اللي طرحتيهم في الاول، تقدر ترجع للفيديو ممكن. الا فهمتي ليكزامبل انا بغيتك تطرح عليا دي زيكزامبل دو بروبليماتيك بور شاك سوجي. كتب لي في لي كومونتير une proposition de problématique pour le sujet ديال كبور و pour le sujet ديال شعيبيه. وإلا عندك n'importe quelle question كيف ما كان شي تساؤل طرحوا عليا في الكومونتير، غادي نجاوبكم ان شاء الله عما قريب. وان شاء الله كيف ما قلت لكم انا موجد لكم بزاف ديال لي تيماتيك، بزاف ديال لي زيكزامبل دو سوجي que vous pouvez consulter في la page ديال la chaîne Espace Universitaire sur Facebook. راه حطيت لكم ان شاء الله في لاباج، دخلوا وشوفوا ان شاء الله. Ou bien sûr, si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas à liker, à vous abonner et même à partager avec vos camarades باش تعم الفائدة. وإلا عندكم كيف قلت لكم أي تساؤل طرحوه إن شاء الله. إذا بالنسبة لي بروشين فيديو جي بروغرامي أننا نهضر على بزاف ديال الحويجات بحال مثلا كومون بروسيدي على ريداكسيون ديال بي اف او، سيتادير لا ستركتور، كيفاش غادي نخدم، كيفاش غادي نطابي داكشي كله في الوورد، كي سون لي كونساي اللي غادي نقدر نعطيوكم مثلا بور بيان موني pour mener à bien votre travail وباش تسهل عليكم القضيه. سواء الا كنتو ميموار غادي تخدموا، سواء الا كنتو في ان ستاج دو بي اف او، ان ستاج دو بروجي دو فان ديتود. وغادي نعطيكم كيفاش دوك لي لونكادرون ولا الجوري كيفاش كتبروسيدي باش انها تيفالويك على الخدمه اللي درتي، يعني الخدمه ديال لا ستركتور ديال بي اف او اون طونك ريداكسيون وحتى ديال لا سوتنونس. وان شاء الله دي كونساي اللي غادي نعطيوكم كيفاش ديروا لا سوتنونس ديالكم، كيفاش بريباريوها، كيفاش غادي يكون ديابو. وبالنسبه لاخيرا وليس اخيرا لي ميور كونساي اللي نقدروا نعطيوكم باش ديروا ان شاء الله الخدمه تكون متقونه وتكونوا مرتاحين ان شاء الله. وما تدهشوا ما تدهشروا، هادشي عادي جدا مروا به بزاف ديال الناس. كيبقى واحد المرحله زوينه في المشوار الدراسي ديال الطالب. من الاحسن انه يكلوتوريها ويختمها بواحد لو بروجي، واحد لو بي اف او اللي يكون بيان سوليد اي كونسوليدي. دير داكشي اللي كتبغي.